السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد۔ کافی انتظار کے بعد آج 19 تاریخ ہے اور آج ہمارا بڑا اہم ترین رقیہ آج ہم ریکارڈ کر رہے ہیں، جس کے حوالے سے 17 تاریخ کو ہم نے اعلانیہ ویڈیو اپلوڈ کیا تھا، جس ویڈیو میں آج کے رقیے کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے وضاحت کی تھی۔ تو آج کے دن الحمدللہ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے ایسا رقیہ ریکارڈ کر رہے ہیں جو کالا جادو ہو، پیلا جادو ہو، سفید جادو ہو، کسی بھی قسم کا جادو ہو، اللہ کی توفیق سے اس رقیے سے وہ باطل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ اس کو باطل کرے گا۔ اب وہ جادو آپ کے سر میں، دماغ میں گرہ لگا دی گئی ہو، یا جسم کے کسی حصے میں گاٹھ مار دی گئی ہو، یا رسولی پیدا کر دی گئی ہو، یا ٹانگیں باندھی گئی ہوں، جسم جکڑ دیا گیا ہو، اسی طرح میاں بیوی میں تفرقہ ڈال دیا گیا ہو، باپ بیٹے میں تفرقہ ڈال دیا گیا ہو، ماں بیٹے میں تفرقہ ڈال دیا گیا ہو، میاں بیوی میں تفرقہ ڈال دیا گیا ہو، کسی بھی قسم کا جادو ہو، لٹکایا ہو، کھلایا ہو، پلایا ہو، یا دفنایا ہو، یا ہوا میں اڑا دیا گیا ہو، یا سنگھا دیا گیا ہو، کسی بھی قسم کا جادو ہوگا، اللہ کی توفیق سے اس رقیے سے اللہ رب العالمین باطل کرے گا۔ یہاں تک کہ اس رقیے کے اندر ہم نے کوشش کی ہے نظر اور حسد کے حوالے سے بھی ہم یہ رقیہ شامل کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کو نظر بد یا حسد کا مسئلہ ہوگا، وہ بھی اللہ کی توفیق سے ایک رقیے میں ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو یہ تمام قسموں کے جادو، آسیبی معاملہ، نظر بد، حسد کے لیے آج یہ رقیہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ طوالت کی وجہ سے سننا نہ چھوڑیں، بلکہ بڑا مفید ترین رقیہ ہے اور آج کل کے معاشرے کی ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ اس کو سننا بھی ہے اور آگے پھیلانا بھی ہے انشاءاللہ، تاکہ ہمارے لیے آخرت میں صدقہ جاریہ بن جائے، ہمارے مرنے کے بعد ہمیں مکمل طور پر اس کا اجر ملتا رہے۔ تو بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کریں گے، توجہ کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ انشاءاللہ رقیے کو سننا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم صب فوق رأسه من عذاب الحميم، ثم صب فوق رأسه من عذاب الحميم، ثم صب فوق رأسه من عذاب الحميم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي،
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يصب من فوق رؤوسهم الحميم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي يخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله
مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصولهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين من الشيطان الرجيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
فلولا إذا رأيت جنتك قلت ما شاء الله فلولا إذ رأيت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا ارجع البصر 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 هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين فلما ألقوا سحروا أعين الناس قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين فلما ألقوا سحروا أعين الناس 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون صدق الله العظيم فأوجز في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى صدق الله العظيم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر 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 إنا آمنا بربنا ليغفر لنا ربنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من سحر إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من سحر إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من سحر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار الصابرين والصادقين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل نحن قوم مسحورون بل نحن قوم مسحورون بل نحن قوم مسحورون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل
آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم رددناه أسفل سافلين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اهبطوا منها جميعا قل اهبطوا منها جميعا قل اهبطوا منها جميعا قل اهبطوا منها جميعا بسم الله الرحمن الرحيم اهبطوا منها جميعا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهبط من خشية الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تهوي به الريح في مكان صحيح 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 تهوي به الريح في مكان صحيح
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه. إنا أنزلناه. إنا أنزلناه. إنا أنزلناه. إنا أنزلناه. إنا أنزلناه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أنزلناه. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزلناه تنزيلا. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتقوا فوقهم. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. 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 وأنتم الأعلون. وأنتم الأعلون. وأنتم الأعلون. وأنتم الأعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأماته الله. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الله قتلهم. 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 فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. لكن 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 الله قتلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أرى في المنام أني أذبحك. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذبحوها وما كادوا يفعلون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
قاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا قاتلوا أولياء الشيطان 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 إن كيد الشيطان كان ضعيفا إن كيد الشيطان كان ضعيفا إن كيد الشيطان كان ضعيفا قاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول وأرسل عليهم طيرا أبابيل أرسل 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 عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر بهما في بطونهم الجلود يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر بهما في بطونهم الجلود يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر بهما في بطونهم الجلود يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر بهما في بطونهم الجلود يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر بهما في بطونهم الجلود يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر بهما في بطونهم الجلود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسقوا ماء حميما فقطع ماءهم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه خذوه فغلوه خذوه فغلوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن
آمنوا بالله العظيم خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك حدود الله فلا تقربوها تلك حدود الله فلا تقربوها تلك حدود الله فلا تقربوها تلك حدود الله فلا تقربوها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. رزقا للعباد فأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين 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 فاخرج إنك من الصاغرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم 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 قال فاخرج منها فإنك رجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك يوم الخروج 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 ذلك يوم الخروج
الخروج ذلك يوم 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 الخروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها قال فاخرج منها مذموما مدحورا قال اخرج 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 منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب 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 اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين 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 ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مرضت فهو يشفين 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 وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم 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 فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. واحلل عقدة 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 واحلل عقدة
واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل العقدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل سحر. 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 بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل سحر من الرأس. بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. بسم الله بسم الله بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. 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 بسم الله بسم الله بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. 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 بسم الله بسم الله بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. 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 بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل سحر في الرأس. بسم الله يبطل كل سحر في البطون. بسم الله يبطل كل سحر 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 مدفون. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر مدفون. بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأعتاب. بسم الله يبطل كل سحر في البطون تحت الأعتاب. بسم الله يبطل كل سحر تحت العتاب. بسم الله يبطل كل سحر في بطون في القبر. بسم الله يبطل كل سحر في القبر. بسم الله يبطل كل سحر في القبر. بسم الله يبطل كل سحر في قبر. بسم الله يبطل كل سحر في ميت في قبر. بسم الله يبطل كل سحر في ميت في قبر. بسم الله يبطل كل سحر في ميت في قبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رقیے کے درمیان یا رقیے کے بعد جو بھی کیفیت سمٹم ہو آپ ہمیں کمنٹ کریں، ہم آپ کا اسی وقت جواب دیں گے انشاءاللہ. ہم آن لائن ہیں رقیے کے بعد بھی اور رقیے کے درمیان بھی انشاءاللہ. جو بھی سمٹمز آئیں رقیے سنتے ہوئے، کوئی بھی کیفیت ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، آپ فوری طور پہ کمنٹ کریں انشاءاللہ، یا ہمارے واٹس ایپ نمبر پر کال کریں انشاءاللہ، آپ کی بہتر رہنمائی کی جائے گی. بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.